الحال اليوم لعبنا مع واحد الخصم اللي تيتحترم، عنده لاعبين في مستوى. الحمد لله النتيجة ديال 1-0 احسن ما تكون النتيجة ديال 2-1. غنحاولوا نساو هذا الماتش هذا ان شاء الله، نفكروا في الماتش اللي جاي، وغنمشيو ان شاء الله على هدف واحد، هو اننا ان شاء الله باش نتكاليفاو ونفرحوا الجماهير ديالنا الوداديه. كنحاولوا نطبقوا التعليمات ديال السي عادل اللي داير فينا واحد الثقة كبيرة وكيعطيها لينا كتبان في ال terrain. حنا واحد المجموعة اللي بحال العائلة. الحمد لله غنمشيو ان شاء الله لتونس باش نزكيو هذا الفوز هذا ونجيبوا شي نتيجة ان شاء الله اللي تخلينا ندوزو للنهائي ان شاء الله اللي غادي يكون هنا في ال retour ديالو في كازا، ونفرحوا جميع مكونات النادي الوداد البيضاوي. كنت كنتمنى تماركا poteau ما يسوقر لينا والو. كيفاش غتكون المباراة ان شاء الله نستعدوا لها المباراة القادمة؟ حنا الحمد لله هذا الفوز هذا غيخلينا نمشيو واحد الثقة كبيرة، وغادي نمشيو ان شاء الله باش نزكيو ان شاء الله، نماركيو ان شاء الله في تونس اللي ونتحكموا في زمام المقابلة كما تحكمنا فيها هنا في كازا، وان شاء الله يكون غير الخير. نقدروا نقولوا النتيجة ملغومه. نقدروا نقولوا النتيجة ملغومه. وحنا كما كتعرف كان عندنا واحد ال pression كبيرة في هذا ال aller هذا، كان خصنا نماركيو، وحنا كان خصنا نلعبوا الكره، خصنا ندومينيو. الحمد لله جاو الترجي بقاو متراكمين لينا اللور. حاولنا، كان علينا واحد الضغط كبير باش نماركيو هنا في terrain نا. الحمد لله ماركينا، غنمشيو مرتاحين ان شاء الله باش نقدموا واحد المقابلة كبيرة اللي غتخلينا ان شاء الله نمشيو لل finale.